السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جيت نطلع عليكم بهذا الروتين تاع طلبيات. على بالي طولت الغيبة، سمحوا لي بزاف، بصح بربي ان شاء الله المرة هذه راح نرجعوا بقوة القناة تاعنا تاع اليوتيوب. هنا كنت شريت بعض المشتريات باش نخدم بهم les commandes تاع العرس، تاع كاطو عرس. هنا عندي les moules هذو بديت بهم، بسم الله. عندي هذا ال moule تاع الورده راح ندير به الديكورات، يعني نخليهم ينشفوا ونوجدهم à côté. هنايا عندي هذا ال moule الاحمر كنت شريته باش نخدم فيه كاطو جلجلانيات، وهذا ال moule تاع سيليكون الثاني راح نخدم به sablé prestige. هذو مع بعضهم. وراح نجيبو les caissettes اللي كنت شريت الحجم هذا، انا موالفه نشري الكبار هذو باش الحبة تاع الكاطو كي تجي فيهم في النص تكون باهيه. شريت اخرين صغار خاطر راح نديرو القنيدلات، وهذوك الكبار نديرهم الصابلي. هنا شريت دونتال، بديت غير بثلاثة برك وانا عندي من قبل شوية حتى نزيد نشري. كيما تعرفوا les commandes تاع العرس مهما تشريو السلعة على الاول بزاف من بعد تخصو. هاد الورده كنت شريتها باش نخدم بها mini cake. عندي ثاني طلبية تاع mini cake مع طارته كبيرة. بربي ان شاء الله ن partager معكم les routines برك، خاطر الوصفات ما نقدرش نصور ونخدم في نفس الوقت، عندي الضغط بزاف و la charge. هنا عندي ملون ابيض، هذا بودره كنت شريته بالميزان، قلت نخليه. كي رحت لمول الحانوت لقيت عنده غير شوية، قلت نديه قبل ما تسمى نخص ونحصل. عندي هاك مكسرات، pistache، لوز، عندي لهنا الكارز المصبر راح نديرو فوق الجلجلانيات. عندي هنا جلجلان ابيض، même هو نخدموه، هو يعني مكون اساسي في الجلجلانيات اللي راح نخدموهم. عندي margarine Opaline اللي راح نخدم بها كريمة الزبدة لل sablé. l'essentiel هنا الطلبيات راهم متنوعين، نعت لكم السلعة برك. هنا عندي شوكولا فيجيكا ودادا بيضاء، وعندي بنيه. راح ندير ال sablé prestige باللون ال beige، و même الشوكولا البنية نحتاجها في كاطو الهليلات راح نديروه بني. هنا عندي les bagues هذو كنت شريت 25 حبه باش نديرهم لطلبيه واحدة اخرى، وعندي كيلو كاوكاو بالقشور باش نديرو السنيوه تاع بقلاوه. وهنايا عندي الجوز اللي راح نديكوري به الجلجلانيات، و même نديكوري به القنيدلات، خاطر القنيدلات والجلجلانيات راح ندير لهم الفوق المكسرات. هنا صايص هذه راني حطيتها على جنب. ونجيو لهنا ثاني. هنا عندي طوفيا، عندي طوفيا كراميل، عندي جليكوز، عندي chocolat tartiné اوبتيلا، وعندي l'arôme تاع الكراميل. كي تعود عندي commande كذا كبيرة نحكم واش ندير، نجيب كراس ستيلو نبدا نكتب السلعة نتاعي كامل، نكتب الساعة شحال من نوع تاع الكاطو عندي وشحال من حبه، ومن بعد نكتب la liste تاع الحوايج اللي خصوني. كيما درك راني شريت quantité قليله برك نبدا بها، ومن بعد كي نخص راح نزيد. كيما مارغرين صول هنا انا نحتاج 13 باطه نتاع 250 غرام، شريت غير 4 بايط نبدا بهم الساعة، ندير القنيدلات فارغين، ندير الهليلات هذوك فارغين، ومن بعد نشوف واش راح نزيد. قلت لكم ال quantité هذه تاع اللوز كنت شريتها ب100,000 هكا باش نديكوري بها même بقلاوه من الفوق. عندي يعني طلبيات مخلطين هكا كل وحده وكيفاه. بربي ان شاء الله المرة الجاية كي نبدا نطيب ونديكوري راني ن partager معكم الروتين تاع يكون تكمله لهذا الفيديو. هنا عندي الورد هذا اللي راح نديكوري به، même هو عندي sous-tarte، وعندي السنيوه هذيك الصغيرة اللي راح نديرها تاع بقلاوه. هنا شريت بلاطو تاع بيض déjà راني بديت نطيب منه. وهنا الفرينة شريت 5 كيلو ماما، هي من الافضل مليحة ماما اللي الكات تاعها رمادي، هذيك هي النوعية المخيره، و même نخدم بهذه تعطي لي نتيجة تهبل. هنا صاي هذه هي السلعة اللي عندي يا البنات. دركا نفوتو les moules اللي راح نخدم بهم. اللي هنا وجدت هذو تاع الهليلات وتاع les tartelettes تاع القنيدلات. هنايا راح نغسلهم نشفهم مليح ومن بعد نخدم بهم، خاطر عندي مده ما خدمتش بهم من العيد الصغير اللي فات. هنا déjà كنت خدمت les tartelettes، بربي راح ن partager معاكم الوصفة. صدقوني الوصفة هذه راهي مضمونه، تهبل تهبل، ما يتحركوا في الكوشة ما يهبطوا ما والو، كيما تطيبوهم كيما تشكلوهم تدخلوهم يطيبوا تخرجوهم تلقاهم هما هما. هنا بقات لي غير شوية تاع العجينة راح نكمل بها الحبات اللي عندي. انا هنا نحتاج 120 حبه تاع قنيدلات فارغين ومن بعد نحشيهم اكيد. هنا جربت بنفس la pâte، قلت نجربها في الهليلات، اذا عطات لي نتيجة مليحة نكمل عليها، اذا ما عطات لي نتيجة مليحة هبطوا ولا l'essentiel انا نجرب هكا، ديما ندير حبه ونجربها كي نشوفها باللي نجحت صاي نكمل عليها. شوفوا الحبة راهي ما تحركت ما والو، قعدت هي هي وزاد طابت حمراء. هنا راني فتت معاكم الحبة كسرتها، شوفوا كيفاه تجي تذوب في الفم. الكاطو هذا تاع الهليلات سايسوه كي طيبوه، عن بالكم كي تجيو تنحيوه على les côtés كي عاد يجيكم شوية رقيق قادر يتكسر. راهي وصفه تهبل. هنايا راني طيبت يعني الكمية الكبيرة، بقات لي غير شوية باش كي تعمرت les porte-manger هك هذاك هو، دارت لي 120 حبه قد قد. هنا les moules تاعي راني غسلتهم، شريتهم هكاك جدد. غسلتهم، بصح هذو كانوا عندي قدم، جبدتهم حتى هما غسلتهم، قلت كش ما تكون عندي طلبية ولا يكون كلش واجد. كي نشفو خلاص نديرهم في porte-manger ونخبيهم. كل مرة نخطف moule حتى نكون درت تسمى les moules اللي بغيت كامل. وكيما تعرفوا كل شهر شهرين كل سمانه يخرج موديل جديد في les moules هذو، يعني الواحد حار وش يشري. واللي يخدموا les commandes كامل دراهمهم يروحوا في les moules، على بالي الاغلبية راهم هكذا، خاصة كي تكون عندها les commandes بزاف، خاصة الحلواجيه اللي عندها les commandes الله يبارك، هذيك يا تلقاوها مسكينه الدراهم اللي تجيبهم منا تشري بهم les moules منا وتقعد، حتى حق السلعة تلقاوها تحكم بالعربون. هذو هما les moules اللي كنت تسمى اللي راح نخدم بهم، راني غسلتهم نشفتهم وحطيتهم هكا يزيدوا يشيحوا مليح، ومن بعد نديرهم في porte-manger وخلاص. هنايا راني خدمت les tartelettes القنيدلات هذو mini tartelettes، راح نثقبهم هكا ونديرهم يطيبوا. بقات لي العجينة الاخرى كملتها بهذا الشكل. الزبونه هي اللي تخير واش تحب، وانا ما عليا غير نخدم لها ان شاء الله، وراح نكون عند حسن ظنها. وكما تعرفوا الوصفات تاعي راهي ناجحة بزاف ومضمونه 100%، واللي جربوهم كامل راهم على بالهم واش راني نهضر. يا البنات ما تنساوش ديروا ال j'aime الفيديو، بارطاجيو القناة تاعي مع الحباب و les amis هكا باش تكبر شوية لمتنا وما يروحش تعبي في الباطل، ونعود نبارطاجي معكم les tartes ساعة لساعة، نحط لكم وصفات تاع الحلويات، نحط لكم les routines كل وحده واش تحب. وبزاف بنات يحبوا يتبعوا الروتينات كيما هكا خاطر يحفزوهم وينشطوهم. انا وحده كي نجي نخدم les commandes تاعي ديما تليفون حدايا وندير روتين من الروتينات تاع الحلواجيات اللي يخدموا les commandes بزاف، ونتشجع بهم ونخدم. صدقوني في دقيقة نلقى روحي خدمت quantité ما شاء الله بلا ما نفيق. لهنا راهم طابو صاي، راح نديموليهم وشوفوا كيفاه تحصلنا على التحميره هذيك، جاو في الدوري ما شاء الله. وصلنا درك لنهاية الفيديو يا البنات، نبقى لي غير نقول لكم نتهلاو في رواحكم، ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو، تخليو لي commentaire تقولوا لي واش من نوع تاع les vidéos اللي حبيتو ندير لكم، les routines ولا وصفات. في امان الله، السلام عليكم.